La ilaha illallah. Oh.
Yeah.
ربنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا صبر اصلح عبرنا بحق المرتضى اكشف كربنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا بطل تهمنا بحق الحسنين يقول لنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وبزين العابدين اغفر لنا بحق الباكر اثمن دورنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وبزين الصادق ما شملنا بحق الكاظم ارفع قدرنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا اهدنا المعروف الجمال جمل لنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا عباد عيسى فاشفنا من احمد سهل صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وصاف يا عبيد نجنا بعلوي فكمل سعدنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا في الجمال اسمع لنا بعلوين وعلي الكفرنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وشرف مرباطا كذا علوي وعلي نصرنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا بلاد الفتي الغاز يا غوثنا هيا لنا هيا لنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا علوي وعلي وشهاب الدين بالكل يهمنا الله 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 مطلوبنا وبشيخنا علي وابنه وشهاب الدين تمن قصدنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وبسر الفخر والغوث الذي حلى في عناد فهزم خصمنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا والنهضار ثم الحسين أهلك عندنا وابهنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وفتي الحبر والشيح الذي حل في مكة سهل صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وجهاد الدين جدي وابني العدرس الحبر فانصر جندنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا وإمام والدي قدوة الدين ومصباح الدنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا ربنا فانفع بهم يا ربنا واقصنا كل مهم وعنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا ربنا عجل به مطلوبنا واكشف الحال الذي حل بنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا عادتي اني بكم جار لكم اخاف قد ضيمت قولنا الله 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 حسبنا ربنا عدل لنا مطلوبنا كنتم الناس ومن ذا مثلكم يا اعز الناس يا كنز الغنى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد
عما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم يا أرحم الراحمين ارحم بنا في غضبك يا أرحم الراحمين ارحم بنا في غضبك وعافنا يا إلهي من نوازي البلاء يا أرحم الراحمين ارحم بنا في غضبك وأملنا الخير كل وننا في هدى يا أرحم الراحمين ارحم بنا في غضبك ونستعينك ونستغيثك يا أرحم الراحمين ارحم بنا يا صاحب الفضل والإحسان أرجوك يا أرحم الراحمين ارحم بنا أسأل كل المطالب كلها في رضا يا أرحم الراحمين ارحم بنا إياك نعبد ونشهد فاشهد أنا نرى Amen.
قلوبنا يا من خائفين نجنا مما نخاف يا من خائفين نجنا مما نخاف يا ولي الصالحين كن موالينا وكاف يا من خائفين نجنا مما نخاف يا جالس الذاكرين اهدنا سبل العفاف يا من خائفين نجنا مما نخاف يا مجيب السائلين ربنا وكاف يا من خائفين نجنا مما نخاف نستعينك يا معين شفع حسن شفع نجنا مما نخاف حملنا فتح مبين جاء بالنصر مواب يا من خائفين نجنا مما نخاف واخف شر المؤذين كفه عنا كفى يا من خائفين نجنا مما نخاف والعتاة الظالمين هدهم حتى التلاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف شرهم فيهم مبين منهم فيهم مضاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف خاسرين مدبرين ذهبوا بالانصراف يا من الخائفين نجنا مما نخاف مرتدين هالكين في شفا جرف الحياة يا من الخائفين نجنا مما نخاف الباغين اكفهم يا خير كاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف حسبنا الله المعين هو هو لا خلاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف وكفى المتوكلين كل شر من مخاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف هو رب العالمين واليه الانعطاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف كفونا الحسل الحصين من سواه ما نخاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف وصلاة كل حين وسلام الله واب يا من الخائفين نجنا مما نخاف تبلغ الهادي الامين ولاصحاب الافاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف ختمها للمسلمين المساكين الضعاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف ورد الله المتين هو به مرعى وراب يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا التواب تب علينا وارحمنا وانظر الينا يا التواب تب علينا وارحمنا وانظر الينا يا التواب تب علينا سامعنا بما جنينا يا التواب تب علينا سامعنا بما جنينا يا التواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا التواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا توبة توبة مغفرة والجمال الدنيا وآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا وآخرة يا الله بتوبة والقبول وعيسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله بتوبة والقبول وعيسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا يا الله بالتوبة والقبول يا الله رضا يا الله رضا يا الله بالتوبة والقبول استغفر الله استغفر الله استغفر الله ونتوب إلى الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله ونتوب إلى الله استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا يا كاشف الهم يا من لعبد يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الهم يا من لعبد يغفر ويرحم يا رب سالك بأكذاتك اغفر لنا ولوالدينا يا رب سالك بأكذاتك اغفر لنا ولوالدينا Oh,
يا إله العالم فرها يعقوب يا إله
جقد عالم يا إله العالم خلقك والجاه يا إله العالم دروس القرآن يا إله العالم يا الإخوان يا إله العالم يا الرحمن يا إله العالم لهم والإعلام يا إله العالم حبيب المحضر يا إله العالم للأصحاب يا إله العالم يا غفار يا إله يا إله العالم الكل أجمل يا إله العالم لك يضرر يا إله العالم للإحسان يا إله العالم تترى يا إله العالم بالإسراء يا إله العالم به ترى يا إله العالم للأسماء يا إله العالم يا عالم سر منا لهذه ذكرى Yeah.
ببابك لا إله إلا الله يجعل معذبك لا إله إلا الله ويرتج لثوابك لا إله إلا الله وكسر رحمتك أطال لا إله إلا الله وقد أتاك بأذيك لا إله إلا الله وفي انكسار وفقرك لا إله إلا الله أذن بيسرك أسرك لا إله إلا الله بمهد جودك والإفضال لا إله إلا الله أمن عليه بالتوبة لا إله إلا الله تغسل من كل حوبة لا إله إلا الله واسفه من شر أوبة لا إله إلا الله لكل ما عنه قد حال لا إله إلا الله أنت مولى الموالي لا إله إلا الله المنفرد بالكمال لا إله إلا الله وبالعلا والتعالي لا إله إلا الله علوت عن درب الأنصار لا إله إلا الله جودك وفضلك وبرك لا إله إلا الله جوابك شكرك وقهرك لا إله إلا الله يخشى وذكرك وشكرك لا إله إلا الله عزم وحمدك والإجلال لا إله إلا الله يا ربي أنت ناصري لا إله إلا الله فلكني كل خيري لا إله إلا الله واجعل جنانك بصيري لا إله إلا الله واختم بالإيمان الأجل لا إله إلا الله وصلي في كل حالة لا إله إلا الله على مزيل الضلالة لا إله إلا الله من كلمته الغزلة لا إله إلا الله محمد الهدي دا لا إله إلا الله والحمد لله شكرا لا إله إلا الله على نعم منه تترى لا إله إلا الله نحمد سرا وجهرا لا إله إلا الله وبالغدايا والآصال لا إله إلا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين
Yeah.
سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين والآل وصحبه أجمعين والتابعين لهم إحسان إلى يوم الدين وسائر عباد الله الصالحين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويحمينا بحمايته ويمدنا بمددهم ويدخلنا في شفاعتهم وينفعنا ببركتهم ويرزقنا محبتهم وتخلق بأخلاقهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف عافية. الفاتحة. ثم الفاتحة إلى روح سيدنا الإمام هادر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علي خالق قسم وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي باع علوي وسيدنا علي بن الفقيه وإخواني وسيدنا علوي وعم الفقيه أم الفقيه وابني أحمد وسادتنا علي وعلوي بن الفقيه وعلي وعبد الله بن علوي بن الفقيه وسيدنا محمد مولى الدويلة وشيخ عبد الله شيخ عبد الرحمن السقاف وأولادي وشيخ أبي بكر سكران وشيخ عمر المخضار إخوانهما وشيخ عبد الله العجروس أولادي أبي بكر العدني وإخواني وشيخ علي بن أبي بكر وابني عبد الرحمن بن علي وابني أحمد وشهاب الدين وشيخان محمد جمال الليل ومحمد مولى عدين وسيدنا أبو بكر بن عبد الله باشميلة وسيدنا محمد بن عبد الله وشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا عمر بن عمر الطاس والحبيب عبد الله بن علوي الحداد والحبيب عمر البار والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله الفقيه والحبيب حامد بن عمار وسيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وسيدنا أحمد بن محمد المختار وسيدنا أبو بكر بن عبد الله العطاء وسيدنا علي بن محمد الحبشي والحبيب عبد الله بن شيخ الأندروس والحبيب أحمد بن عدروس العدروس والحبيب عبد الرحمن المشهور بن علي وابني عبد الله بن علي مشهور والحبي سالم بن حفيظ والحبي عبد الله بن عمر الشاطري والحبي علوي بن عبد الله بن شهاب الدين وابني محمد بن علوي وجميع ساداتنا آل أبي علوي وشيخ سعيد العمودي وشيخ سالم بن فضل بافضل وشيخ علي بن محمد الخطيب وشيخ سعد بن علي منحج وشيخ عبد الله بن أحمد باسودان وشيخ الحضرة والجميع ووالدينا وأولادنا وأهلنا ومشايخنا ومعلمينا وكاتب الحضرة والديهم وجميع المسلمين أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم. ثم الفاتحة إلى أصحاب القهوة والبخور والكرامة ومن جاء منه خيرا أو وصلنا وبخير ومن كان سببا لهذا الجمع العظيم والقراء والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويتقبل منهم ويغفر لوالديهم ووالدينا ولجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياهم من كل أذى والبلوى مع لطف والعافية والدائمة والتامة. الفاتحة. ثم الفاتحة ببركة الحضرة الشريفة وهؤلاء سادة الأنجاب أن الله يصلح الإمام والأمة والرعي والرعي ويفرج على المسلمين ويرحمهم برحمة هنيئة مليئة نافعة ويطرح فيها الخير البركة ويعجل بها ويصلح سادة العالمية ويغفر ذنوبنا ويسر عيوبنا ويسهل مطروبنا ويحسن أخلاقنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والبليات ويطفئ نار الفتن والمحن ما ظهر من بطن ويطول أعمارنا في طاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكمال محبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم واتباع شريعته والاهتداء والاقتداء به بسلف وبسلفنا الصالحين أن الله يعلي كل سائل منا ومنكم سوله ومأموله على ما يرضي الله ورسوله ويهب لنا كل خير ويعاملنا معاملة لأهل الخير ويعم ببركة هذه الحضرة على المسلمين أجمعين ويتقبله منا ويقبلنا على ما فينا ويمن على الجميع بكمال الحسن السابقة وحسن الخواتم عند الموت وفي خير ولطف عافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة.